واش عمرك تحمستي لشي حاجة بزاف وقلتي ابتداء من غدا غادي نولي إنسانة جديدة، غادي نصلي كل صلاة في وقتها، غادي نقرا القرآن كل يوم، غادي نهتم بصحتي، غادي نبطل التسويف وغادي نحقق الأحلام اللي بقات سنين غير في بالي. وفعلا كيجي النهار الأول وكتكوني عامرة بالطاقة، كتحسي براسك قادرة تبدلي العالم كامل. والنهار الثاني مازال الحماس حاضر، ولكن واش الحماس كيبقى مكمل معنا؟ هادشي اللي غادي نعرفوه من بعد. اولا غنقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ورجعوا للموضوع ديالنا. الحماس ما كيبقاش مكمل معنا، كيبقى غادي وكينقص. كتبداي تقولي غادي نرتاح غير اليوم، واليوم كيولي يومين، ومن بعد اسبوع، وفجأة كترجعي لنقطة الصفر، النقطة اللي بديتي منها، وكتجلسي مع راسك وكتقولي علاش انا هكا، علاش كل مرة كنبدا بقوة وكنوقف؟ واش المشكل فيا؟ واش انا ما عنديش إرادة؟ اذا سبق لك حسيتي بهذا الاحساس بغيتك تكملي معايا حتى الاخر، حيت المشكل ماشي فيك، غير كنتي كتستعملي الطريقة الغلط. اول حاجة الحماس كيكذب علينا شوية. هلا لا، الحماس احساس زوين، كيخليك تحسي انك تقدري ديري اي حاجة، ولكن كاين مشكل كبير، الحماس ما كيدومش. الحماس دير بحال شي بطارية كتكون عامرة، ومن بعد كتبدا كتنقص شوية بشوية. الا كنتي معتمدة غير على الحماس دغيا غادي توقفي. الناس اللي وصلوا لاهدافهم ماشي حيتاش كانوا متحمسين كل نهار، ولكن لانهم تعلموا يخدموا حتى في النهار اللي ما عندهمش رغبه. وهذا الشيء راه كيوقع لينا حنا الامهات في البيوت ديالنا، او المهم النساء عامه. بعض المرات كتفيقي وانت ما عندكش رغبه ديري شي حاجه، ولكن كيخصك ضروري ديري واحد الغدا لوليداتك، ما يمكنش تخليهم بالجوع، وللزوج ديالك. فكتقولي غادي نوض ندير غير الغدا لوليداتي وصافي، ما غندير حتى شي حاجه اخرى. ولكن اون فوا كتحيدي عليك العجز ديك الساعه وكتنوضي باش ديري داك الغدا، كتقولي وا درت الغدا راه ندوز معايا هاد المعينات. كدوزي دوك المعينات، بلاتي ندوز واحد التدويزه خفيفه على الدار، كدوزي واحد التدويزه خفيفه على الدار، انت لقيتي راسك ساليتي شغلك. يعني الحماس كيجي من مور ما كنوضوا، من مور ما كنتحركوا. اما الا بقيتي في بلاصتك راه ما عمر الحماس ما غيجيك. ما علينا، قلنا حتى الناس اللي كيكونوا ناجحين حتى هما راه كيحسوا بالكسل، كيملوا، ولكن الفرق هو انهم كيقولوا غادي ندير غير شويه، المهم ما نوقفش. تاني حاجه كنطلبوا من راسنا الكمال من اول نهار، بغينا نديرو كل شيء هو هذا اكبر فخ كنطيحوا فيه. كنبغيو نبدلو حياتنا كامله دفعه واحده، بغينا نبداو الرياضه، بغينا نقراو كتاب، بغينا نبداو نظام غذائي صحي، نديرو قيام الليل، ننظمو وقتنا وكل شيء في نهار واحد، وفي الاخر كنعياو. وعقلنا كيعتبر هذا التغيير عقوبه ماشي اسلوب حياه. وهذا الشيء علاش كيحاول يرجعنا للعادات القديمه. خليني نسولك، واش الا عطيتك حجره صغيره غادي تقدري تشديها؟ اكيد نعم. ولا عطيتك 10 ديال الحجرات مره واحده واش غادي تقدري تشديهم؟ غالبا غادي يطيحوا لك. ونفس الشيء مع العادات، المشكل انك حملتي نفسك اكثر من اللازم. الرسول صلى الله عليه وسلم عطانا قاعده عظيمه، قال لنا احب الاعمال الى الله ادومها وان قل. ما قالش لنا اكثرها، قال أدومها. يعني العمل الصغير اللي كتداومي عليه خير من العمل الكبير اللي غادي ديريه يومين وغادي تحبسيه. كاين سبب آخر قليل اللي كيهضر عليه، بزاف ديال الناس كيربطوا التقدم بالإحساس بالرغبة. كيقول لك إلا حسيتي بالرغبة غادي تخدم، ولكن الحقيقة هي الرغبة كتجي مرات بعد العمل ماشي قبله. كيف سبق وقلت لكم، غالبا منين كتبداي شي حاجه واخا ما عندكش الرغبه كتلقاي راسك كملتيها. واهم حاجه ما تقارنيش راسك بالناس والنتيجه اللي وصلوا ليها،
حيتاش حتى هما راه دازو من بزاف ديال العقبات باش وصلوا لديك النتيجه. اذا وقفتي عادي، ولكن اللي ما عاديش هو انك تبقاي واقفه. رجعي كملي. حتى واحد ما كينجح بلا ما يطيح ويعاود يوقف. الطريق الطويل كيبدا بخطوه ولكن كيكمل بخطوات صغيره متواصله. الى وصلتي حتى لهنا كتبي لي في التعليقات غادي نكمل، وخليها تكون وعد بينك وبين نفسك قبل ما تكون وعد ليا. وما تنسيش زاد الروح كيبدا بخطوه، خطوه واحده.